شحال من كراغ هذا الشهر؟ هذه خليها لها تبان لي ولا نديوها من هي. فيه ست كرات من الرابعة قداه؟ ها؟ 4 8 8 6 6 وربعة قدك 10. اسمع، جيب cutter قطعهم كيما راه، قطع كيما راه. جيب لي télécommande حمودي، خلي دوك نجيو نكملو هاي دوك، او جيبي فرغ لنا البانيو والباسينه، فهمتي؟ لا تجيب تاع stock. يا بسم الله يا ربي يا العزيز. هات هات صابر هات. نروح نخرجوا l'ensemble تاع 80. خرجوا l'ensemble تاع 80 صابر، صابر تاع قعد لنا خدمنا هذه. اروح اروح، هات télécommande شوف. هات télécommande. اروح صابر تاع عطيه كي تخدم لنا هذه تشوف. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. خاوتنا مساء الخير، كثروا لنا ال partage خاوتنا، بارك الله فيكم. كثروا لنا ال partage les commentaires خاوتنا، والمحل خاوتنا راه مغلقة باه الناس ما كانتش تشقى، راكم تجيو تلقاونا قافلين خاوتنا. اللي يجي راه يلقانا مسكرين خاوتنا. كثروا لنا ال partage، كثروا لنا les commentaires، و l'affaire خاوتنا راهي عاد توفرت. l'affaire تاع الزواوله 6 غرفيه و6 فنجان اركوبال خاوتنا ب 155,000. 6 غرفيه و6 فنجان خاوتنا ب 155. راهي عاد توفرت خاوتنا، والكميه راهي كاينه خاوتنا، الكمية راهي كاينه وبلا quantité، كمية تقريبا اكثر من تاع الصباح، اكثر من تاع الصباح. الله يبارك، اللهم زد وبارك. كثروا لنا ال partage و les commentaires خاوتنا، وراهي كل يوم بربي ان شاء الله كاينه، كل يوم كاينه l'affaire، كل يوم كاينه l'affaire. كثروا لنا ال partage les commentaires خاوتنا، نعقب لكم هنا نعطيكم l'ensemble خاوتنا ثاني، رانا زدنا عاودنا فرغنا لكم منها quantité كبيرة باذن الله، quantité كبيرة. الله يبارك خاوتنا. 6 غرفيه و6 فنجان خاوتنا ب 155. وهذوك التعليقات خاوتنا السلبية، هذوك كل واحد عنده تعليق سلبي خاوتنا يخلي عنده، يرحم والديه. لكن لا نهار طولتو تحتموا فيا نظل نبلوكي، ولا غنظل نبلوكي، راني كرهت نظل نبلوكي. غير هضرات الزايدين، واحد قال لك واحد ترمو من الغباء بزاف، من الغباء بزاف، قال لهم او يجيب السلعة ويدير لها ال live ومن بعد يعاود يخبيها. شغل تسمى حنا كيما نقولوها، كيف نفهمك لا اله الا الله محمد رسول الله، قلت كنا كيف يعني نجيبوا سلعه ونخبيوها برك، تسمى حنا شغل قاعدين فارغين شغل، نديروا لرواحنا خدمة، نفرغوا سلعه ونزيدوا نعاودوا نديروا خدمة واحدة اخرى نعاودوا نشارجيوها وزيد بالزيادة. شغل حنا ما نخافوش ربي، حنا شغل زعما حنا ما نخافوش ربي، نشقيو الناس زعما ومن بعد الناس تشقى. انا كي تخلص حاجة باه ما نشقيش الناس، باه ما نشقيش الناس. يا بوقوقو راني دي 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 ديما منين نجيب سلعه affaire ولا كيما عفسه، منين تخلص راني نقول باللي راهي خلصت، باه ما الناس ما تشقاش، باه الناس ما تشقاش. déjà الغاشي اللي راهو عندي يكفي، الغاشي اللي راهو عندي لهنا بزاف، ليه نزيد نشقي الناس انا ونزيد ندير غاشي من فوق غاشي هكذا خاوتنا. ربي يهديكم ان شاء الله، ربي يهديكم. الناس اللي مراض بالقلوب هذوك ربي يشافيكم خاوتنا، ربي يشافيكم كيما نقولوها. ربي يهدي الجميع، وربي اللي مريض بيا ربي يجيب له الشفاء. هذا واش نقول. هذو الناس فارغين شغل، مانيش على بالي من بعيد ولا من قريب ولا مانيش على بالي كيف راهي صايرة الحكاية هذه. المهم قاعد في دارو قاعد شغل زعما يصابوطي فيك في commentaire، ربي يهديك. قال شنو اخر الواحد ما نعطيك 6 دوك يشرب بكم 6 غرفة و6 فناجل ب 155,000. المهم خاوتنا راهي عاودت توفرت وكمية راهي كاينه خاوتنا. خاوتنا النظام كيما تاع الصباح، اللي يسلك يجيب sachet يجي دي تاعو كيما الصباح عقب تسخف. الله يبارك خاوتنا. ارواح شوف حمودي يفرغ لنا الاخر، ارواح قدا نحطوها هذه قدا خاوتنا. الطبسي هذا خاوتنا تاع حميس، تاع مكسرات، تاع حلوة، تاع دقله، اي يصلح لكلش خاوتنا. كي العادة 11000 6 ب 65، 11000، 6 ب 65. هذاك السومه تاعو راهو كيما تاع شعبان خاوتنا، ها راهو عاود توفر وب la quantité خاوتنا. الطبسي تاع الريشه هذا راهو متوفر خاوتنا وكاين الكميه، الله يبارك، الناس الكل تدي باذن الله. ارواح صابر تشوف نردكوا عليها من هي. كثروا لنا ال partage خاوتنا، نعقب لكم من هي. تشوف جيب زوج سنين اللي ما تكفيكش، اي ما تكفيش يا وليديا، اي ما تكفيش، اي بزاف خاوتنا. كثروا لنا ال partage، les commentaires خاوتنا. L'ensemble خاوتنا راهي متوفره، الله يبارك، بكمية كبيره. L'ensemble خاوتنا راهي متوفرة بكمية كبيره، تلبس خاوتنا من عامين. من نسيت باللي راني بالويفي. خاوتنا العزاز، الكمية خاوتنا راهي كاينه quantité كبيره، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. تلبس خاوتنا من عامين خاوتنا، من عامين حتى 16 هكذاك خاوتنا. ال quantité الله يبارك راهي كاينه quantité كبيره، راهي تعمل الجميع وتكفي الجميع بربي ان شاء الله. راهي كاينه quantité كبيرة من عامين ل 16 سنه. Les couleurs خاوتنا و les motifs راهي فيها بزاف. ال quantité راهي كاينه quantité كبيرة هكذا خوتنا. وعندنا خريده تاع كاطو بربي ان شاء الله، هاي شرينا لكم خريده ثاني تاع كاطو، ها هي بربي ان شاء الله ايامات ان شاء الله ونديروا لها الداي هكذا. هاي فيها بزاف حوايج خوتنا. المهم هذه نهار نديروا لها ال live ان شاء الله. اللي يبكر بصحته، اللي يجي الاول بصحته هكذا يا اخي الشيخ. خريده تاع كاطو فيها كلش خوتنا، فيها السيليكون، فيها الامورات، فيها المهم فيها بزاف حوايج خوتنا. وراح نديروها فيها، راح نديروا لها الرحيه خوتنا هكذا، راح نديروا لها رحيه بربي ان شاء الله. الناس الكل تدي والناس الكل تستفاد والناس الكل تعمر ديارها، وادعوا لنا دعوه الخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. charger هذه و charger هذه و charger هذه، هي charger من كل موديل، charger اللي الاخر. عمر الطابله، كي تعمر الطابله حبس. راك فاتح دركا اختي، رانا قفلنا ورانا قافلين، راح نفرغوا السلعة هذه ونسكروا نهبطوا الريدوات باه الناس ما تشقاش خوتنا، باه الناس ما تشقاش خوتنا. رانا كيما نقولوها لا اله الا الله محمد رسول الله. خوتنا كيما نقولوها، كيف نقولوها شيخ؟ دوك كي نكوبي ال live راني قفلت الحانوت، كي نكوبي ال live تما راني قفلت الحانوت خوتنا هكذا. بارك الله فيكم خوتنا. لو اجتمعت عليك الانس والجنس لن ينظروك شيء، لن ينظروك الا بما كتب الله لك. اختي اي معروفة ومفهومه. قاعدين نحكيو عن الناس المريضة برك، قاعدين نحكيو عن الناس المريضه، يعني ما فهمتش علاه. يعني هو يكون بالك هو كان يديفولي في les lives تاعي، يشتي يتفرج ومن بعد hop يدخل زعما يكومونتي ولا تكومونتي عليه، ما نعرف. وانا والله ما نخسر عليك حاجه. انا والله يا خوتنا العزاز، صدقوني يا خوتي، غير كل يوم كل يوم كل يوم عندي في الصفحة تاعي يدخل 300 400 واحد جديد كما نقولوها من جميع البلايص. يعني كي نبلوكينا كل يوم 10 15، والله ما عندي حتى مشكل، ما عندي حتى مشكل. تقعد tranquille تتفرج، مرحبا بك. كش ما يرزق ربي، كش ما تستفاد، مرحبا. ها ها اروح شربي لها من غرفيه فنجان، اروح اروح اعطيها من، اروح. هذا صح، رانا سكرنا خوتنا باه الناس ما تشقاش، باه الناس ما تشقاش. اللي يجي خوتنا غدوه مرحبا بكم على 8:30 ان شاء الله. دخلك الناس. خاوتنا ensemble كيما هكذا، الناس اللي دخلوا معنا جدد، على بالي دوك هذه تلبس خاوتنا من 12 14 16، وكاينه تلبس 6 8 10، وكاينه تلبس عامين 4 6، يعني من عامين 16. دوك نعطيكم خاوتنا voilà، ها صبروا ما تشوفوا خاوتنا، دوك نعطيكم l'affaire. شوفوا الله يبارك خاوتي كي دايرة ensemble ما شاء الله، ensemble خاوتنا تعيد الله يبارك ما شاء الله. السعر تاعها قداه خاوتنا؟ 80000. شوفوا ال tissu تاعها خاوتنا، شوفوا الخدمه، شوفوا الكتان، وشوفوا la finition، وادعيوا لنا دعوه الخير. السعر تاعها خاوتنا 80000، هذا ما كان 80000، 80000 هذا ما كان. شوفوا خاوتنا هاو ال pantacourt تاعها كي داير خاوتنا، هاو ال pantacourt خاوتنا، وهاو التريكو خاوتنا، خدمة كتان، خياطة. Couleur كلش خاوتنا، منظمة من كلش خاوتنا. هذه السلعة هذه راهي من عند تحطيم الاسعار، من la tuerie direct لعند تحطيم الاسعار. والله غير عطاونا فيها خاوتنا 80 جملة على بعضها وما بعتهاش. عطاوني فيها في البلاصة هنا كيما راهي كاينه 1200 حبه، عطاوني فيها 80,000 على بعضها وما حبيتش نبيعها. عطاوني فيها 80,000 وما حبيتش نبيعها هكذا خاوتنا. عطاوني فيها 80,000 وما حبيتش نبيعها هكذا، مخليها انا هكذا للناس اللي هنا الزواوله، الناس اللي الله غالب تستفاد منها. خالي حمدان السلام عليكم، خالي حمدان والاخويله مرحبا. هكذا خوتنا خالي احمد طوبالي جاري، إيه قول له la terrasse. حنا اسمع، حنا الشخشوخه والكرومه كي نشم الريحة، كي نشم ريحه اللحم نعيط له في التليفون. السلام عليكم، نعيط له في التليفون ما نهبطش لتحت نهضر معاك. La terrasse la terrasse، والله غير la terrasse من فوق نطلع، يقول يطلع la terrasse، la part تاعي تجيني على la terrasse من هنا. بصح مانيش على بالي est-ce que معلم على بالها ولا ماشي على بالها. انا شكون اللي ينظم لك القطعة وشكون اللي ينظم لك؟ المهم تحياتنا خاوتنا، تحياتنا و dédicace الجيراني الطيبين، طوبيل عبد العالي وطوبيل احمد، dédicace ليهم. احمد طوبيل على بالي عبد العالي يتفرج محال راه ال live تاعي. قال لك قلت لك نعمه الجار، هي bien sûr ولا غير نعمه الجار، والله غير حوش بريد، والله غير حوش بريد. هاي خاوتنا مرحبا بكم. السعر تاعها 80,000. نتحدى اي واحد هنا في الجزائر يبيع ensemble كيما هذه ب 80,000. السلام عليكم.